شلون اتخلص من الكسل ومن التعاسة اللي ظاهرة على وجهي طول اليوم وانا ما اعرف سببها شنو. شايفين بعض الناس من يقعد الصبح لحد الليل وجهه معبس، وبتعبيرنا السيف ما يقصه، ويحس نفسه ضايج ومقهور وتعبان ونحلان وكسلان اصلا. شنو سببها؟ الها اسباب، اللي هو مثل ما يقولون مفقد بالعشاء، مدري شنو، تعبان، ذا بروحه تعبان ونائم. الها اسباب هواي. اهم هاي الاسباب تعال اسمع وياي، احنا عندنا اهم الاسباب شنو اللي ناخذها من اهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم اجمعين. قال النبي الاكرم صلى الله عليه واله وسلم: اذا نام احدكم عقد الشيطان على راسه 3 عقد. يا رسول الله هذين العقد شلون ينفتحن؟ يقول اذا تقعد، اذا تنتبه، يعني اذا انتبه يعني احدكم اذا انتبه وذكر الله سبحانه وتعالى فتحت عقده من عنده. عقده شنو يعني؟ شده، فتحت عقده من عنده. واذا قام وتوضا او فتوضا، المهم اذا قمت وتوضيت تنفتح العقده الثانيه. واذا صليت انفتحت العقده الثالثه. تمام؟ حد هسه تمام، فتحت الاولى والثانيه والثالثه. شنو بعد التاثير اللي راح يصير؟ راح يصير يقول النبي صلى الله عليه واله وسلم تقعد الصبح وانت طيب النفس، وشنو بعد؟ ونشيطه، نشط، مرتاح. واذا هذني ما صارن كلهن راح تقعد الصبح خبيث النفس، وبعد شنو؟ خبيث النفس وكسلان. كسلان يعني هاي اللي نقول احنا كسلان، نحلان، ضايج، مال خلق. وخبيث النفس هذا المعبس اللي يومه كله معبس يخلصه. هذا الكلام وين راح نلقاه؟ راح نلقاه بكتاب مفاتيح الجنان. روح دور